توكل على الله. بسم الله الرحمن الرحيم، تحية إلى أهل مصراتة الأحباء من القلب، ونقول له ونشد على أيديكم ونقول لكم: لله در رجال في الوغى رفعوا علم الجهاد ونعم الصنع ما صنعوا، صلوا العدو جحيما من بنادقهم، ركع العدو وهم لله قد ركعوا، أبناء مصراتة ما خابت عزائمهم وما سلموا لعدو الله أو خنعوا، ليوث غاب إذا ما استغضبوا غضبوا، وأي ليث إذا ما سيم يمتقعوا، يقاتلون على جوع ومخمصة لكنهم من عدو الله ما شبعوا، يا رب فانصرهم في كل معترك نصرا مبينا به الأعداء تنقلع. وأقول لكم: النصر آت بعون الله، النصر آت، فارفعوا الأعلام وشدوا إلى ساح الجهاد حزاما، ولتشحذوا همما فآن أوانها، بل كل عزم جردوه حساما. هلموا بني وطني نوحد شملنا، هلموا بني وطني نوحد صفنا، فحاذوا المناكب ثبتوا الأقدام، ولتحرقوا سفن التواكل إنها تجري على لجاتها أوهاما، وعلى الوكيل فعولوا لا غيره، لا مجلس للأمن لا أوباما، فلولاه لم يتضامنوا ويصوتوا لقرار حضر ما طلوا أياما، هبل تشقق لا محالة ساقط، الحق جاء لتسقط الأصنام، ولمصطفاكم فانصحوه وساعدوا، فعليه أعباء البلاد جساما، وكونوا له عونا وشدوا أزره، واخشوا عليه المعول الهدام، للمجلس الوطني ألف تحية، أراها علي فريضة ولزاما، وإليك يا شعب الكريم أقولها، من القلب ليست أحرفا وكلاما، لا تفتحوا باب الحوار مع الذي فجع الثكالى روع الأيتام، بل قارعوه بكل سيف باتر حتى يرى من أمره استسلاما، ويكون في قفص العدالة خانعا، بعد التداول يصدر الأحكام، إنا عزمنا لا رجوع لعزمنا، والحر في عزماته مقداما، إما حياة بالكرامة عيشها، وإما ممات ليس فيه ملامة، وإعلامك بون جماوه لالع لي برجال دماهم فوق ترابك سال إعلامك، مبروك إعلامك يا لم، جلاها الهم اللي كان عليك مظلم، علي بيدين رجال سقم وزين افعال، وهدوا ما هابوا الاهوال، الواحد منهم وين هجم، نسيف الحال المينا والبات والعيال، لا فكر لا بيه اهتم، رصاص انهال تقول قلية في الملال، بصدره لقاه وصمم، وقف ميجال العمر نزل دم شلال، كتب كلمة بحروف الدم، نموت حلال ولا يحكم وطني لان ذال اعلامك، بو نجماه وهلال علي برجال دماهم فوق ترابك سال اعلامك، منصورين بعون الله. جاك يوم تطلع فيه يا قذافي عريان راسك من بلادي حافي، يا مذموم يوم انقلابك كان اسود يوم، والشعب تم في الهموم يعوم، وخسرنا ادريس اللي ضميره صافي متواضع وطيب، ناصر المظلوم سيد شريف ونسى الناس اشرافي. قلت يا ملعون حشاكم، يا ملعون عليك لعنة الأحرار بالمليون، تعظم في نفسك صيفتك فرعون، ديما طريق الحق ليه خلافي، داير لنفسك شان وانت دون، أصلك لقيط وكفتك خفافي، لا ما أهنتك حالتك بالهون، وضعك صريح وشي ما هو خافي. قلت له حشاكم يا صعلوك، نسايح رسنك بين هنمدكوك، لا ما تحشم بوك يا العنبوك، أخلاقك ردية وحالتك هفافي، تنازع في صيفة رب ملك ملوك، وانت النجاسة فوق منها طافي. قلت له يا جلاد اللي بقتلته ما لقي عداد، آلاف راحوا في تراب تشاد، تريس موته وهيل عليهم سافي، وفي بوسليم تزيد هالأحقاد، لكن الحقدك ما لقيته شافي، نصبت المشانق لضنا البلاد، هلبت الإيطالي اللي علينا لافي. قلت له يا أبو البلطاجية دافع لهم بشقت الليبية، مأجر ضنا الحرام الجرامية، سواطيرهم سنا معاله سيافي، مع كل عبد أسود خبيث النية، ذبحوا شباب تقول ورد عوافي، عدوا فدالي وطنهم جملية، عيني عليهم دمع هذا الرافي، مية بعد مية بعدهم مية، قتلى وجرحى دمهم نزافي، هدوا علي سامر النار الحية، كيف أهل مصراتة وكيف أهل بنغازي، هدوا علي سامر النار الحية، لا ذل واحد لا بقي خوافي، معاك ما نظروا حياة هنية، فقر ورقادة ريح واستخفافي، قروضك اللي جاتهم مع الهدية، عطيتهم رصاصي شق في الجوافي، وشققهم اللي متأثثة مبنية، قبورهم اللي هيل عليها السافي، عنك استغنوا بالآخرة العلية، من فضل الكريم القدر جاهم ضافي.
تتهدد فينا، تشل تعبيد مأجرات فنينة، تنادي تشاد تقول ينجمينا وتبده زحفك شورنا زحافي، وتحرق بلاد اللي تعز علينا بطيران يرحي بمبهان السافي، الله والعلي من صابتك تجنينا من الخوف ترعش حالتك رجافي، هذا كلام اللي مفارق دينا لا يقيم عدل ولا عرف الانصافي، ما عاد تحكم يا يهودي فينا، بالكيل رديناه صاعك وافي، كبر شرطها البلاد، كبر شرطها ما عقبت تركينا وانت شرط باطك ما لقيله رافي. خلاص يكفي قول عدي بينا وانت في احلام المجد ديما غافي، ناض الشباب وقادها السفينه البر الامان وخير ليه ضفافي، وتو يا بلادي تمسح الغبينه وجوك بعد برده يعاود دافي، جاك يوم تطلع فيه يا قذافي وكيف ما تكافي فيه رب يكافي. تحياتنا لاهل مصراته ولاهل الزنتان والجميع، اخوكم الاغماري صالح الزايدي موجه في التعليم، يهديكم تحياتي شد على ايديكم.